عادي اجيب هدف من عندي ما ابغى يحقق. لا، بنقول لك الهدف الخامس اللي موجود هنا. رغم اتهام الناس بان المنشدين ما يقدرون يأدون لايف او حتى مباشر على الهواء الا بمساعده البلاي باك، الا انك كسبت هذا التحدي والرهان واديت بدون مؤثرات صوتيه. الحمد لله كسبت الرهان، وانا قد غنيت في الأردن أغنية لايف. هي كان جزء كبير منها بلاي باك، ولكن أغنية لايف، وطلعت بلقاءات كثيرة وأديت لايف. الكثير من المنشدين يأدي لايف، لكن ما حصل على الفرصة، ما حصل على الدعم اللي إنه يطور من قدراته ويطلع باللايف طبيعي جدا.